Famille فيها بلاصة اليوم ولا اروع. هذه ماشي لقطة من فيلم، هذه غدير أم العرايس اللي جاية في سلمى بن زيادة ولاية جيجل. بعد 3 محاولات الوصول إليها اليوم كتب ربي ولحقت ليها. جنة فوق الأرض. إذا عندك ممتلكات، محل، منشأة أو منزل وحبيت تراقبهم باستمرار، ما عليك غير تتصل بشركة أشكا فيزيون، متخصصة في تركيب الكاميرات وأجهزة الإنذار وكل ما يتعلق بهذا المجال. نوليو لل vlog. اول مرة حبيت نروح للغدير درت في ال GPS خرجني غور ال barrage تاع ايراقن، وباش نهبط للغدير كان déjà راح الحال. رحت.